السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار قبل العيد، راح نجربوا نشوفوا كيف نعديو على maximum تاع كارتيات باه الناس الكل تشوف الكارتيات تاعها اللي ما توحشين كارتياتهم، والامل على ربي. حنبداو déjà هنا في السانكلو، كيما راح نكوبيو ياسر ونرجعو ياسر. هاي الامل على ربي، ما كلا نحكيو ياسر. غادي وجهة مبارك ميلي. حنا هنا وين سانتيراس، سانتيراس او سبيطار تاع الدراري صغار، ربي يشفيهم ان شاء الله. وهذا l'école بن بولعيد، كاين CEM وكاين primaire à droite. راح نعديو في على مبارك الميلي ونعديو على مسجد احد اللي هو كان كنيسيه، ما باليش واش كانت اسمها الكنيسيه هذيك. كاين واحد بعث لي قال لي بلي كاينه كنيسيه هنا اسمها ساندوفيستان، سانتيراس. سانتيراس انا نعرفو سبيطار، ما نعرفوش. المهم اللي عنده معلومة يعطينا في les commentaires. كافة المسلمين وما يقوي به عزيمته ورابطه بينه وبين اسرته وذويه، وبهذا يتكون الجو العظيم الذي يظهر على الامة من خلال هذه التصرفات وهذه السلوكيات وهذه السلوكات وهذه الافعال. فبدأ بكل ما يكون مدخلا لكلامنا هو ان العيد سمي بالعيد لانه يعود، فانها وقفه وازمنة. voilà احنا هنا من مبارك. تستيقظ النفس من يومياتها الممله وتقف وتنظر. هاي دخلة هذا مبارك. من اليوميات البسيطة من اكل وشرب وسعي على الكسب، وربما تصادم وتلاطح بين الناس لاغراض دنيوية. ياتي العيد ولهنا كاين مسجد احد، ورا البنية هذه ما يبانش. ثانيا للعبره الدينية، كاين كنيسيه بكري. وتجديد التوبة. رابعا النظر في من حوله. خامسا في العزيمة على تحسين وطي الصفحة. هاي الدخلة الطلعة تاعو منا. وسجلنا وهذه المعاني كلها تجعل الانسان يسعد في هذه اللحظة، يسعد في هذه الايام، ويسعد في هذه المحطات. اذا كان كل فرد وصله هذا الشعور كنت نعديو عليه بيان منا. المعاني والقيم، فان الامة المتكونه من عده افراد تكون ان شاء الله على بحبوحه من العيش وهنا وسعادة، ولو نسميوها السعادة، تسعد الناس بهذه الامور. اذا العيد يصبح يوم عظيم. عيد. face لينا والبيان تبع ال Ménagement. هما يكونوا مرتبطين بالك روحيا بالحج وبالحجاج ووقوفا على جبل عرفات. في أبسط الأجوبة يكون هذا الجواب الذي قد يضحك منه الكثير، ولكن في مضمونه في منطلقه الأصيل، لأن ما بين نشأة العادة وانطلاقة العادة المنبثقة من أصل أصيل من كتاب الله أو من سنة رسول الله أو من سيرة صحابة رسول الله والصالحين إلى ممارسة الناس في الأوساط الشعبية البسيطة قد تأخذ لونا خفيفا بمرور الزمان. ويقول إنما ما يفهم من هذا الباب أن الاحترام والتعظيم وقداسة اليوم هذا، أن الناس تنقص من أشغالها اليومية، تنقص لأن الأشغال اليومية لها أوقات باش يدوق طريف تاع شوى ومعناتها يكون يشتهي. دركا ندورو نروحو Beauséjour، Beauséjour inférieur. كاين ناس تاع Beauséjour قال لك اخويا صور لنا Beauséjour. انا رايحين اليوم بربي ان شاء الله نصوروا على قد واش قدرنا quartier الناس الكل بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله. غير طفيل تاع صريدي بركة بالزهر، خاطر ما فيك فيني الوقت ولا لا. صريدي لازم نهار وحده اخويا. هنا très difficile. هاي جماعة Beauséjour inférieur، هاي بصحتكم. كاينة طريق الأخرى من تحت نقدرش نعدي لها parce que مكسرة ياسر الحق. بالقداق الطريق. حقا ده Beauséjour extérieur، extérieur هذا. اللي نحكي انا. سامحونا يا جماعة، séjour extérieur هذا inférieur ومن تحت. سامحوني يا جماعة، سامحوني. سخانة سخانة العبد ضهبس حتى لسمية الكارتيات تلفهم العبد. يقول لك climatiseur تسمعو في الحس تاعو، بصح ما دير في حتى شي. ساعاتك كي تمشي شوية تخش في كمية ظل هكا يدلك شوية نسمع، sinon لا بالي داكو séjour extérieur. يقول واحد يجي وراك ان شاء الله يموت ياسر متر كيلا عرفت والله ياسر ربي يخبينا. ها؟ النيران النار النار partout، عماك تشوف جيت هذيك قبل البحر تشوف جيت شط البطاح هذاك، شوف النار كيفاه شاعله. وعندنا بدينا في التم كله هنا راكحه هنا مع الجبل، الجبل داير بينها انا في شوفات. والله climatiseur العبد مشعلو شغل قدب، والله نقول قدب شغل ما كانش. ما تخلي ال température حتى 20 ولا 40. فايت ال 40 هذه. البارح في الليل. والله لا فايت. منها خويا الناس اللي قاعدة تمرض. نعرف ناس مرض. Non هي grippe d'accord، grippe. grippe اخويا تقعد شهر اخويا وانت فشلان تاعب ما تريكيبيريش خلاص. ياسر شهر وانت فشلان حاكم الفراش. هذه لا منعت يا ما رحتش للبزازة. ربي يلطف ويانا. اي صح d'accord والله ما كاين. حبيت نقول لك une forte grippe. ربي يجيبها في الصواب. امين. تعايرنا مسكين. صح اخويا ربي يسهل. وهذه كيف خطفنا خطفه خفيفة ورانا نكملوا الجولة تاعنا. دركا نعديو ونديرو دورة سيدي عيسى. سيدي عيسى كاين الولاد تاعنا aussi خلونا les commentaires حابين يشوفو سيدي عيسى، نعديو سيدي عيسى parce que هو القريب، مش question تاع واحد يطلب قبل واحد، والله غالب الناس اللي حابة تشوف ال quartier تاعها وشنو هو الوقت ما يكفيش، فهمتي؟ حنا نشوفو القرب تاع الكارتيات، ال quartier القريب نعديو له هو الاول، وبربي ان شاء الله نرديو الناس الكل. نرديو الناس، الناس تشوف quartier تاعها وحنا نخدمو ارواحنا و tout va bien بربي ان شاء الله. الناس يقول لك واش بيك هكا وانت تدور في البلاد اخويا؟ مش ني قاعد ندور اخويا في البلاد، يعني مش ني فارغ شغل، راني قاعد نخدم اخويا. وشنو هو؟ اجر واجره. الناس كاينه ناس في الغربة ما تنجمش تشوف quartier تاعها، حنا نصوروا لهم كارتياتهم، وكاينه ناس aussi يعني اللي عاشرهم حديث لاشين. انا كاينه ناس مرضى في الدار اخويا، نعرف واحد انا 8 سنين ما خرجش من دارو، يحب يشوف الدنيا لبرا كيفاه دايرة. يا خويا يحط اخويا هو في دارو بعدا يحط يشوف الدنيا كيفاه 8 سنين ودارك في فراش بعيد الشر يا ربي على الناس كلها. ناس في الغربة متوحشه، فهمت؟ ناس كاينه ناس تحب عنابه، مش من عنابه، ناس تحب عنابه تلقاه من وهران، تلقاه من Alger، كاين من partout يبعثوا الحق les commentaires اللي قاعد نقرا في الناس كل. كاين حتى مش عارف شنو نقول لكم، من الجزائر كاين نسبه كبيرة من الجزائر، كاين نسبه وكاين نسبه كبيرة من فرنسا. معنا جماعة يعني من partout، من واش راح نقول لكم، من الروس، من امريكان، من la Suède، كندا، خلينا aussi نسبه كبيرة aussi من كندا. الناس ما تنجمش تروح confinement منا، دايونا دعوة خير بركة وضربوا لنا ابونيونا في la chaîne، وكتر خيركم ويرحم والديكم والدنيا ماشية. انا في شابي. هاي خويا كوبا وانا داخل ندخل هذا سيدي عيسى. هاي هنا وين la cité بن قانة، طاير مزق ميت. Supérette ودخلت على cité بن قانة. بن قانة normalement اسمها كيما جديدة. جديدة عندها 5 سنين برك. دخلت على ال centre، دخلت الطوموبيل حددوها. هاي الكريالة. والشي اللي بناوه جديد ومازال الفوق شوية. الشي اللي بناوه جديد ومازال الفوق. انا ما طلعناش الفوق. عندي فيديو بصح اني عديت الفوق، عندي فيديو قديم اللي حاب يدخل يشوف عدينا وين فطيمي وين جماعة الفوق وين لويزا حنون جماعة، اني عديت من فوق. واليوم انا خطفنا خطفة خفيفة برك. المرة الجاية نزيدو نطلعو الفوق ونخشو حتى الباطيمات اللي بناوهم جدد وكلش. بربي ان شاء الله. كاين باطيمات الفوق وكاين باطيمات لتحت. كاين داخله مسي من هنا. راهو القرطة خويا كاين وكلش هذا. هاي الدخلة هادي وشي تخرج كاين باطيمات بناوهم منا على droite. المعسكر. شكون يا ربي وصاني سي شكون كرطي الجاي، كرطي الجاي شكون شكون شكون. شوفوا القريب فيهم الناس اللي وصلنا. Normalement l'orangerie، فايدة l'orangerie مسكين البارح بعثني البارح، ربي ان شاء الله نهديو على كرطي. حنا وين rond-point المحافر. زعفرانية. Rond-point تاع ال Nouvelle، سبيطار تاع ال Nouvelle عدينا عليه. نسيت باش نهضر، كنا طلعة تاع سريدي، صاحبنا تاع سريدي يسموه عليه. او ندير لك فيديو صاحبي بربي ان شاء الله نديرو، ما نبقاش نطول ياسر. ليزا هذا ليزا ونصرات السنباك وكلش. هيا صحيبي، j'espère نكونوا قاعدين على دارك ولا كارتيك، شفتي حبابك. ديما ديما نقص شوية. La clinique فارابي، مشني حندخل على الفارابي نيفيتاها، حندخل la rue اللي تنجم تقول ال principale en face، برمة الغاز en face هي والقرط اخويا. برمة الغاز، l'Orangerie، Laurier-Rose، ليليزا، دما كل c'est des quartiers populaires تسمى. العيد فيهم تحس بلي راك في العيد صح، كاش تمسخر. درك كاين شوية غير القوايل، الناس مقيله، الناس فهمت، surtout اليوم الناس يتصوم فهمتي، ما يخرجوش الناس كيصوموا ما يخرجوش وتعرف يروبوزيو الغدوه، غدوه تعب كبير غدوه. العشية بصح تلقى غير شي كبير قاعد يسركل. هي والقرط اخويا. هاي اخويا Laurier-Rose. ساعة نقاري هنا الولاد، دوك نرجع لكم بركة، عندي قاعدين يعيطولي، سامحونا على القصة. Laurier-Rose. حنا راجعين ال rond-point تاع Pont Blanc درك. إليزا حطوا الصباط عند باب الدار وما تدخلوا يتعودوا على النقاط. وصلنا الطلعة تاع إليزا تاع عقبة الحصان، شكون يشفع لها الاسم هذا، الطلعة تاع عقبة الحصان. وصلنا وين la clinique Bellevue. درك يا جماعة كوبيو الفيديو ونكملوا في ال deuxième partie بربي ان شاء الله. نزيدو نروحو لل quartier اللي ما رحناش. السلام عليكم بعد.